ما شاء الله. يا صلاة النبي. لا عداك العين وادي يا فتحي. قمر. لا بتفهم يا ولد. تعالي حبيبتي، تعالي فضل حماتك يا حبيبتي، تعالي. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. دي لا اطعمت فم ولا بلت ريق. جرايه عارفين يا اخويا، انتوا ما عندكوش شربات ولا ايه؟ اهو الشربات اهو جه اهو. خش يا شادي. ان شاء الله. الله. دي شاديه كمان بقت عروسه. ايه ما شاء الله. اهو الحضن ده اثر علينا كلام كتير قوي يا عرفان يا اخويا. كلام ايه يا سي توفيق؟ جرايه عرفان، انت مش معانا ولا ايه؟ عموما يا سيدي، بنتك هتقعد معانا في بيت قد حضن الست ام فتحي، يعني هتعيش في وسطنا. يعني من هنا ورايح هتبقى محسوبه على عيالي دول اخت، وهتبقى محسوبه عليا على الحاجه ام فتحي زي بنت من عيالنا. ربنا يقدم ما فيه الخير. ايه رأيك يا عروسة؟ بدرية. ليه يا رتيبه؟ البنت مسخسخة يا ليه يا وليه؟ يا بنت. انت عملت فيها ايه؟ ولا حاجة يا اخويا، الحقيقة يا اختي دي شلة بصلة ولا هاتوا شوية ريحة. خد يا جميل. ادينا لها مدلها ولا حاجه. الله يكون في عون العباس. بقول لك يا فتحي. ايوه يا ابو. ايه في الباب؟ نعم. عايزك في كلمتين كده. عمر يا حاج. الله، ايه مالك مرعوش كده؟ انا ما تخليك جامد امال. حاضر يا حاج. بقول لك يا فتحي، انا عايزك كده بالراحه مع مراتك. خدها بالراحه، بالهداوه، بالايه؟ بالهداوه. وتخلي بالكم ان انتوا عايشين في وسط عيله، يعني ما اسمعلكوش صوت، ما اسمعلكوش ايه؟ صوت يا حاج. حاضر. هو يا فتحي ربنا يبارك لك. الله يبارك. فتحي نعم يا حاج. مبروك يا ابني. الله يبارك فيك يا حاج. تحية لك هاي. حاضر يا حاج. الف مبروك يا حاج. الله يبارك فيك يا حبيبي. اتفضل يا حاج. ايه ده؟ يعني بمناسبة الفرح وكده ألف بقول لك ذوق عقبال ليلتك عامشي. يسمع من بقك ربنا يا حاج بقى. شاكرين يا اخويا، تعبناك. الله يخليك. تقول عايز حاجة؟ لا الله يخليك. متشكر. السلام عليكم يا جماعة. السلام ورحمة الله وبركاته. ألف مبروك. مع السلامة. السلام. طيب يا حاج. يا طيب ايه؟ تعال عايزك في حاجة. تعال يلا يا شادي. يا شادي يا عادي، بنت بديحة. اعمل لنا فنجانين قهوة مظبوط كده عشان نعمر الطاسة انا وعمك عرفان. لا تعال. لا لا, لا انا هشرب القهوه عندي في البيت عشان انت تريح. بقول لك ايه؟ عايزك في حاجة مهمة. تعال. خير يا حاج. تعالى بس يا عرفان. اتفضل يا اخويا اتفضل. اهلا الله وسهلا. يخليك. عقبال ما تفرح بولادهم. اقعد. خير يا حاج توفيق. خير ان شاء الله. امانه عليك يا عرفان يا اخويا، ما تسيبش نعمات مراتك تبات عند اخوها الليله دي. ما هي اللي اختارت. ما انت كمان نكدي وانا زيك، وانا اللي عدل يعني. ما تبقاش شديد قوي كده يا عرفان، بالراحه شويه على مراتك. الصباح رباح يا حاج توفيق. يا راجل بقول لك عشان خاطري. ايه ماليش خاطر عندك ولا ايه؟ وعشان خاطر بنتك شاديه ما تباتش لوحدها في الشقه. روح هات لها امها عشان ياخدوا بحس بعض. دي ست نكديه. تاني؟ ما احنا اسخم وحياتك. بقول لك ايه يا عرفان، تحب اجي معاك؟ تعيش يا سي توفيق. خلاص، بكره في الصباحيه لازم تيجي ايدها في ايدك. مبروك يا عرفان يا اخويا، وعقبال شاديه، وربنا يتمم بخير ويهدي الحال. كلها كام سنه يا عم وانت كمان تتجوز وتاخد الاوضه دي وانا ما لاقيليش مكان انام فيه. وهو انت فاكر لما اتجوز هجيب مراتي واقعد هنا، ولا اصلا هيكون ليا مكان اقعد فيه هنا؟ ليه يا اخويا هتروح فين؟ ساعتها بقى يكون اخوك فتحي خلف له 3 4 على الاقل، هيبقوا مبدورين في الشقه زي الفراخ. اقعد انا بقى فين ان شاء الله؟ انا لما افكر اتجوز لازم يكون عندي شقه باسمي. وهتجيبها منين بقى الشقه دي يا اخويا؟ وامتى؟ من فلوسي طبعا. لو انت شايف ابوك فلوسه عماله تلق في جيوبنا قوي يا اخويا. وامتى هجيبها دي؟ قريب قوي ان شاء الله. ماشي يا سيدي، سيبك بقى من الكلام ده. شفت البت شاديه اخت بدريه؟ بس شفت بقى الاحلى منها؟ مين؟ النقطه ايه؟ النقطه اللي نزلت على ابوك زي المطر. ما هي بترجع وبتترد تاني لاصحابها. ما انا عارف. تخيل بقى لو فلوس النقطه ديت خدتها واشتريت بيها شويه بضاعه وشغلتها في السوق، ساعتها هتروح وتيجي جايبه معاها فلوس قد كده اهو، ترد اللي ترده والباقي يبقى ليك لوحدك، مكسب مشفي. يا ابن الجنيه، ما هو لو امي جنيه ابقى انا عفريت. ايه يا بدريه؟ هو انا عفريت عشان تخافي مني كده وتديني ظهرك؟ انت مكسوفه مني؟ طب الحاجه اللي هتفرط دي حاجه ايه؟ حلت الاتفاق.
انت عارفه سموها حله الاتفاق ليه؟ اصلها حاجه كده زي العيش والملح، الميه والهوا. يعني انا وانت ناخد عهد كده على بعضنا ان احنا نفضل نخاف على بعض ونحب في بعض، نبقى روح واحده في جسدين. بلاش حله الاتفاق. طيب ما تيجي كده احكي لك وتحكي لي، يعني ناخد على بعضنا. ما عنديش حاجه احكيها. طب انا ممكن اقول لك تحكي لي ايه؟ استني يا بنت، استني ما تفتحيش. حاج توفيق، حاج توفيق. افتح يما. استني يا بنت اما نشوف ابوك اللي مش عايز يصحى ده. اصحى بقى يا حاج. ايه في ايه؟ الظاهر اهل العروسه على الباب. قوم. وايه اللي جابهم من نجمه كده؟ يا راجل النهارده صباحيه ابني. افتحي يا مكان. ازيك يا مديحه يا بنت؟ الله يسلمك. صباحيه مباركه يا ابو العريس. الله يخليك عارفين. يقصى عليك، ده برضو اتفقنا. ما هو لو صبر القاتل على المقتول. يعني ايه؟ السلام عليكم. سلام ورحمة الله بقى وكده. أهلا أهلا يا حاج، أهلا وسهلا، نورت. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. اهلا بيكي. اهلا وسهلا، ده احنا زرنا النبي. ربنا يخليكي يا اتفضلي، حبيبتي. اتفضلي. معلش بقى جينا لكم بدري شويه، عايزين نطمن على الامانه اللي عندكم. اطمني يا اختي، في الحفظ والصوت وفي عينين ابني قبل ما تبقى في عينيا. ما ده العشم برضه يا حبيبتي. امال العرسان فين يا ولاد؟ لسه ما صحيش يا خالتي. عقبالك يا مديحه، وان شاء الله يا رب يكون النهارده قبل بكره. عيش يا خالتي. الله، رايح فين يا حاج توفيق؟ راح أصحيهم. معقول يا حاج؟ ما تخليهم براحتهم، يصحوا وقت ما يصحوا. هتقلق منامهم ليه؟ لا، لازم أصحيهم دلوقتي. أنا بتلكك لهم بصراحة كده عشان يقوموا، عشان العروسة تفرح بدخلة أمها عليها. يا حاج ما هتعرف، احنا يعني هنطير. كبرت في دماغي يا عرفان، هصحيهم ودلوقتي حالا. فتحي، منوره يا نعمه. أنا فتحي. فتحي، أنت هاي. يا حاج صباح الخير. وعلى الفل يا حبيبي. تمام. تمام يا حاج. بقول لك ايه، ما تقفلش، ادخل هات عروستك وتعالى عشان نصب عليكم جماعه. يلا بسرعه. بدريه يا بدريه. من فضلك يا تطلع بره يا تديني ظهرك دلوقتي. اصل الظاهر كده ان ابوك وامك جايين بره عشان يباركوا لنا. عارفه. الانسان جايين اهو. يا صلاه النبي، يا صلاه النبي. صباحيه مباركه عريس. الله يبارك فيك يا عم عرفان. يا سلام يا سلام. انا يتعجب. مبروك يا اختي. مبروك. العروسه شكلها عايزه تقول لك حاجه يا نعمات. ادخلي معاها يا اختي. حاضر يلا يا بنتي، تعالي قدام. تعالي يا بدريه. مبروك عريسنا. الله يبارك فيك يا عم عرفان. الله يبارك فيك. ولا يا حاج. ايه الاخبار؟ طمني. اخبار يا حاج. كده خلاص اطمنت. احمد، احمد، ايه في ايه؟ اصحى يا ابني، انت مش سامع الزغاريت اللي بره؟ لا مش سامع حاجه. يا ابني اصحى بقى، في زغاريت بره. زغاريت تاني ليه؟ هو حصل ايه تاني؟ ابو العروسه وامها واختها جايين يباركوا لها. اختها شاديه؟ طب ده احنا كده كمان لازم نبارك لهم. يلا بينا. يلا. الف مبروك يا اختي. ربنا يخليك يا حبيبتي. مبروك يا ابني، الف مبروك. اتفضلوا الشربات. هاتي يا اختي، تسلم ايدك. شكري. خد يا اخوي. اتفضلي. الف شكر يا اختي. اللي يشوفك وانت مش موافق على الجوازه ما يصدقش زغروطتك دي. اعمل ايه؟ ما عادش ينفع. اهي الفاس وقعت في الراس، نصيبها وصابها وخلاص. كل سنه وانتم طيبين يا جماعه. ايه ده؟ واحنا النهارده الوقفه ومش عارفين ولا ايه؟ عقبالك يا احمد. وامك يعني كانت بتزغرط على ايه ان شاء الله؟ يعني اكتمها؟ يعني كان في حاجه حصلت امك تزغرط عشانها؟ حاجه زي ايه؟ حاجه زي الحاجات كده اللي بتحصل ليله الدخله والصباحيه الخ. كنت عاوزني اقول لها ان مفيش حاجه حصلت؟ يعني هو بكيفي ولا بكيفك؟ ما تردي. اقول لك ايه، من اولها كده انا ما بتهتش بالزعيم. يعني ايه؟ يعني لو عايز تقول لي على حاجه يا اما تقولها بالراحه يا ما تقولهاش من اصله. انت بتعلي صوتك عليا؟ اكتمني بقى. بصي انا مش هرد عليكي صوت بصوت،
برضه احنا قاعدين في بيت عيله. كويس انك عارف. انا هسيبك لحد ما تهدي. يكون احسن برضه. انا مش فاهم يا رتيب، يعني ايه زدنا نفس؟ مرات ابنك يا راجل. مرات ابني هتزود على مصروف البيت نص جنيه بحاله؟ لا ولسه. لسه ايه تاني؟ لا بقول لك ايه، جواز حد من العيال معانا هنا في الشقه تاني مش هينفع. اقعدهم فين واجيب لهم منين؟ يا اخويا ربنا يديك ويرزقك من وسع على قد اللي بتمدلهم ايدك. انا قصدي لما فتحي وبدريه يجيبوا لنا حته نونو؟ وانت عايزانا انا اللي اصرف كمان عن نونو؟ ربنا يخليك لينا يا ابو فتحي، وتدي ما تاخد ولا يحوجكش قدر يا كريم. تدي ما تاخد، ادي اللي باخده منك يا اختي. وسع يلا، السلام عليكم. عليكم السلام. ايه مالك؟ فيك ايه؟ ايه اللي معادك كده؟ لا ابدا يا حاج ولا اي حاجه، انا بس قلت اطلع اشرب معاك شويه شاي يعني. كده؟ اهلا بيك يا سيدي. اهلا بيك يا حاج. ايه يا فتحي؟ ايه اللي مقعدك هنا يا ابني؟ تعال عايزاك. روح شوف امك عايزه ايه، روح. حاضر يا حاج. مديحه، بنت يا مديحه. نعم يا ابو الحاج. اعملي لي كوبايه شاي. ما انا بعمل لك كوبايتين انت وفتحي. هاتي لي كوبايتي هنا ودخلي له كوبايته عند امه. من عينيا يا ابو الحاج. يا ابني وهي الحاجات دي تتاخد قفش كده؟ بالهداوه يا فتحي. وبعدين ما تتخضش قوي كده، لازم الاول تاخدوا على بعض وتعرفوا بعض. ده جواز يا ابني، والعشره لازم تبقى بالمعروف وطولة البال. سيسها كده وحيلها ولطفها، ومش معنى انك اتجوزتها وبقت تحت ايدك في بيتك تبقى تحت امرك. امال ايه بس يا حاج؟ الحاجه الحلوه يا فتحي ما بتتخطفش. ايوه يعني اعمل ايه؟ تعمل ايه؟ استنى يا فتحي. خد ده يا حبيبي. اخده اعمل بيه يا حاج؟ اديه البدريه. ايوه يعني بمناسبه ايه؟ من غير مناسبه. شوف له كيس حلو كده ولا علبه قطيفه تليق بهديه لمراتك. هديه؟ ربنا يخليكي ليا يا ست الكل يا اميره، وما تحرمش منك وتعيشي ليا يا رب. اعيش بحسك وبفرحتك يا حبيبي. عن اذنك بقى يا حاج. ربنا يهدي سرك ويفرحك يا ابن بطني. فهمت هتعمل ايه؟ فهمتك يا فتحي، انت عايز علبه حلوه كده تحط فيها الخاتم. بالظبط كده، تروح لعمك خله السايخ تستنضف علبه قطيفه على ذوقك وتديله اي تمن فيها وتيجي على طول. هات التمن. خد ربع جنيه اهو. ماشي يا ابني اقنعه وقول له ان النهارده الحد، يعني عم خله السايق اكيد هيبقى قافل. لا انا وعدته ان هعمل له المصلحه دي وان شاء الله هعملها. هتعملها ازاي يا فكيك؟ بص هتعدي على عمك حامد بتاع القيم. ايوه بس عم حامد برضو اكيد صنايعي واكيد هيبقى قافل النهارده. يا عمك حامد ده بيبات في الدكانه ما بيقفلش خالص، لا حد ولا اتنين. وبعدين هتقول له يعمل لنا كده علبه خشب حلوه فيها قاعده الخاتم، وانت هترسم لنا عليها قلب فيه سهمين وتكتب لنا احلى صباحيه لاحلى بدريه. قلب والشغل دوت مش هوصيك، ما انت فاهم يا ابني دي شغلانه هتاخد وقت مننا جامد. اهم حاجه دلوقتي بس ان عمك حامد يعمل لنا قلب الخشب بسرعه. طب افرض ما وافقش؟ هعملها انا، هي شغلانه. ايه يا ابني اتاخرت كل ده ليه؟ اتفضل يا سيدي. ايه ده؟ كل ده وفي الاخر جايبها لي ملفوفه في ورق جرايد؟ افتح بس وما تستعجلش على رزقك يا ابن الجنيه. هو ايه حكايه الجنيه دي اللي كل شويه حد يقول لي عليها؟ والموضوع ده بقى اتكلف كام؟ الصندوق لوحده ربع جنيه. هو في اي حاجه تانية يا ابني غير الصندوق عشان تقول لي الصندوق لوحده ربع جنيه؟ يوه ده في كتير قوي. الكتابه والمصنعيه ده فن مش اي حاجه. ايوه الفن ده بكام يعني؟ كمان ربع جنيه. لا ده كده كتير قوي. مش كتير على بدريه صح؟ ايوه كده النبي تبسم. تعرفي يا بدريه ان ابتسامتك حلوه قوي، عشان خاطري اوعي تحرميني منها تاني. ما كنتش اعرف ان ذوقك حلو كده يا فتحي. الله ايه الحلاوه دي؟ عشان خاطري قولي اسمي تاني كمان مره. ترى ايه يا فتحي؟ اصل النهارده بس اول مره اعرف ان اسمي فتحي. بس تعرف عرفيني. الخاتم صغير قوي على العلم. بكره ان شاء الله هجيب لك الاكبر منه. طب مش نجيب شقه تلمنا الاول وبعدين نفكر في الذهب؟ شقه بس؟ قولي شقق والذهب والعربيات، دنيا ملهاش اول من اخر. ياه انت بتحبني قوي كده يا فتحي. انت شايفه ايه؟ شايفه ان العلبه حلوه. والله يا عم الدنيا تبقى خدت بايدي. ما تحملش هم انت بس يا فتحي،
وانا لسه اعرفك من النهارده؟ انا مربيك يا فتحي يا ابني. وهتعرف تلاقيني هناك في السعوديه شغلانه يعني ومكان يلمني؟ انت هتشتغل معايا وهتبقى تحت ايدي وعيني، وبعدين اطمن انا مش صغير هناك، انا بقالي 7 سنين في السعوديه. بس بصراحه كده يا عم الدير انا مش هكدب عليك، انا ما بعرفش اعمل اي حاجه في الدنيا غير الشغلانه اللي اتعلمتها من وانا عيل صغير مع عم راغب موال يعني. وهتشتغل موال. بتتكلم بجد؟ بس انت قول يا رب. يا رب. يا فتحي يا فتحي في يا احمد. ما تقولش واد عشان اقول لك. طب في يا ابو الرجاله؟ بدريه قول لي. بتتكلم بجد؟ فين بقى الحلاوه؟ مش انا اول واحد جيت قلت لك؟ من عينيا الاثنين يا ابو حميد. مبروك يا فتحي، مبروك يا ابني. الله يبارك لك. شفت بقى اللي كنا بنتكلم فيه من شويه؟ طلع رزق المولود. هو المولود واد ولا بنت؟ واد. ايه رايك بقى؟ معاك يا عم الدير معاك. طب اسمع بقى. لا اسمع ونتكلم ونحكي، الكلام ده يبقى بعدين. سيبني دلوقتي اروح افرح بابني كده والعبه. لا بعدين دي عشان نتكلم بخصوص السفريه، لكن دلوقتي عايز اخلص معاك الطلبيه اللي هنبعتها جد. طب اسمع يا عم الدير، كل طلباتك اللي انت عايزها اكتبها في ورقه وسيبها عند عم راغب في المحل. ورقه فتحي، وانا لو كنت عايز عم راغب كنت رحت وخلصت معاه من الاول. طيب تحب نتقابل امتى؟ دلوقتي، ده رزق وجالك، رزق المولود، قرشين حلوين. اسمع، انا هستناك عند الحاج توفيق وبالمره بارك له. يلا بينا. يلا. مبروك يا بدريه. يبارك فيك يا فتحي. تعرفي ان الولا وشه حلو قوي، ده جاي ورزقه في رجليه. ازاي قول لي؟ في مقاول من سنين كنت اعرفه، دلوقتي عقبال عملتك بقى ايه حاجه كبيره قوي في السعوديه. ماله ده؟ عايزني اسافر معاه في السعوديه. وانت قلت له ايه؟ عايزاني اقول له ايه؟ ودي عايزه رايين يا فتحي، هو راي واحد مفيش غيره، تقول له اه طبعا. هتشوفه امتى؟ امتى ايه؟ ده دلوقتي حالا، انا سايبه عند ابويا في الدكان عشان الرزق ما تطيرش. اشوف الواد بس والعبه كده وافرح الواد بيه. مش هيطير، روح انت شوف اللي هياخدنا ويطير بينا من هنا. ابوسه بس. بعدين يا فتحي بعدين قوام والنبي. يا ما انت كريم يا رب. 12 جوز فراخ، سعر الجوز ب 30 قرش، يبقى كده حسابهم كام؟ يبقى كده 360 قرش. بسم الله ما شاء الله. و30 بيضة، سعر البيضة الواحدة ب3 تعريفة. يبقى كده الاثنين ب3 ساغ، يبقى 45 قرش. اسم الله عليك. يبقى كده بقى حساب الفراخ والبيض يطلعوا كام؟ كله على بعضه 4 جنيه وشلن. هو ايه اللي 4 جنيه وشيلين يا ام صباح؟ مش غالي كده؟ الغالي يرخص لك يا حبيبتي. تعيشي يا اختي. طب بلاش تعملي لنا احنا حساب، قولي احنا اولادش. اعملي حساب للحاج ابو شعيشه اللي بعتك. هو الحاج ابو شعيشه هو اللي بعتك؟ ولا احنا مش باب رزق جديد واتفتح لك؟ والنبي يا اختي لو تشوفي البهدله اللي انا بتبهدلها في الطريق بالشيله دي لا صعب عليك، وتديني كمان 4 جنيه فوق ال4 جنيه دول، وكفايه قوامت من النجمه وسايباني لعيالي وسايباني المانيه الشيحه كلها ومروحه لمحطه القطر ونزلوا من محطه الجيزه وافضل الف على كعوب رجليا طول النهار زي المكوك، من الدكانه دي للدكانه دي ومن البيت ده للبيت ده. بقول لك ايه، انا كل اللي معايا اول عن اخر 4 جنيه اهو، والشيلن بقى كانك نقطتي بيه مرات ابني. نقطه مرات ابنك دي عندي وهجيبها لك لغايه عندك، من العندي قبل العندي، بس والنبي يا اختي ما تكسري بخاطري في السعر، وكفايه ان انا جيت لك في الاستباحه اللي المفروض ان كنت اروح بيها للحاج ابو شعيشه. يا اختي قولي له الحاجه رتيبه خدت وش القفص. وانا لسه هروح له، ما انا رحت له ويا دوبك لسه بفتح القفص قال لي لا خد القفص بحاله كده، روحي للحاجه رتيبه تاخد اللي هي عايزاه كله منه عشان النفس اللي جوه دي، واللي اتبقى منها هاتيه. يعني انت رايحه دلوقتي لعم ابو شعيشه؟ ايوه يا ابني. عايز حاجة تانية؟ عاوز سلامتك يا حبيبتي. خير يا احمد يا ابني، في ايه؟ ها؟ طب اهدى هات كرسي هنا يا ابني. حاضر يا عم الحاج. خد اشرب لك بقه ميه، خد. هي ام صباح جايه لك يا عم ابو شعيشه؟ ام صباح بتاعت مانيا الشيحه؟ لا بتاعت البيض. قلت لها لما تخلص عندكم وتاخدوا اللي يلزمكم تجيلي. انت عايزها في ايه؟ انا كنت عاوز اشتغل معاها يا عم ابو شعيشه. من غير ما اسالك هتشتغل معاها ازاي وفي ايه؟ انا ضمنك يا عم. تعيش يا عم ابو شعيشه ربنا يخليك. انت فطرت يا احمد؟ الحمد لله. صباح الخير يا حاج ابو شعيشه. يا صباح الفل يا ام صباح، اي جات لك يا عم. شوف بقى عايز منها ايه على ما افطر. قلت لي اسمك ايه؟ احمد توفيق. اتفضل يا سي احمد توفيق. بعد المدرسه يا احمد. هو ده برضه اللي احنا اتفقنا عليه يا عم رجب؟ امال احنا اتفقنا على ايه؟ البيضه بقرشين ساغ، يعني حسابنا 150 قرش. وعندك 3 مشروخين؟ لا في دي عندك حق. وطالما اعترفت بالحق انا هجيب لك بقيه حق. انا كده الحصه الاولى بدات، انا ماشي. يا عم اصبر ناخد فلوس.
اتفضل. تعيش يا عم رجب، ربنا يخليك. يلا بينا. انت قلت لي عاوز كام بيضه؟ يعني 200 300 اللي تقدر عليهم. ان شاء الله هجيب لك اكتر. يلا بينا. تجيب منين بقى ال 300 دول يا اخويا؟ من عند ام صباح. ام صباح ما بتجيش الا يوم الجمعه. وهي دي مشكله يعني؟ انزل لها انا. ازاي بس؟ دول بيصحوا من النجمه، ده انا قبل ما اروح المذبح بيكونوا هم نزلوا وراحوا المدرسه. دول داخلين على أكتر من شهرين بيجوا المدرسة في الحصة التانية والتالتة، ودول هم ولاد الحاج توفيق، والله لا كنت كتبتهم غياب. الله يبارك لك يا استاذ عبد كل بيروحوا فين العيال دي من النجمه؟ طيب يا ولاد توفيق. خلاص بدري وقطع النفس دي. ياض ما هو ده كمان الجري يتمنع على كتير الجيزه عشان نربط معاهم عشان بضاعه ام صباح. يعني احنا هنلحق نجيب البيض ونلف على الدكاكين نوزعه كمان نروح المدرسه؟ كل ده هيبان لو ام صباح صدقت في كلامها. والله العظيم انت شكلك مدينا في 60 ده. اسكت بس وتعالى نستنى ام صباح. تعالى. ايه ام صباح اهي. بنقابل ام صباح في محطه الجيزه، ناخد منها البيض. محمد يكون مأجر عجله ومستنيني، نحط عليها قفص البيض ونروح نوزعه على عم رجب بقال والحاج شعلان بتاع شارع الصناديري والعراقي. بناخد منها البيض ونبيعه زياده تعريفه. يا ولاد الكبش، وتروح منكم المدرسه وتضيعوا في الاخر. ما المدرسه عاوزه كتب والكتب عاوزه فلوس والفلوس ما بنشوفهاش. الله يعني ايه يا بصراحه كده يا حاج احنا ما بناخدش مصروف. ما هو لو تعرف انت واخوك انا مانع عنكم المصروف ليه؟ كنت تحبوا على ايدي وتشكروني. ليه يا حاج؟ عشان تعملوا اللي انتوا عملتوه ده. انتوا مش ولاد توفيق، انتوا ولاد ابليس. والملايه اللي انت بتدوري عليها دي يا حاجه ايه اللي هيجيبها عندنا في الاوضه؟ اهو هنشوف يا محمد، مش هنخسر حاجه. ياما مفيش غير هدوم احمد ومحمد. دوري وراها. طيب هي لونها ايه؟ لونها لبني ولا بامبا؟ دوري ورا الهدوم هتلاقيها. وايه اللي فكرك بس بيهم دلوقتي؟ عايزه اعمل منها شويه غيارات لابن اخوك فتحي. اهي لقيتها ياما. شفتي؟ امك ما تنساش حاجه ابدا. ايه اللي بيرن ده؟ دي حاجات احمد. حاجة احمد دي تطلع ايه؟ ايه يا صلاة النبي يا صلاة النبي، وايه الازايز دي كلها؟ دي ازايز ريحه. اما مالكش حق يا احمد، افرض دلوقتي الحاجات دي كانت اتكسرت، مش كانت بقعت الهدوم؟ ما هي دي ما بتتكسرش. ليه ان شاء الله؟ على راسها ريشه؟ لا عشان احمد مش عاملها من الازاز، عاملها من الباغ. وريني يا بنتي الخشب ده ايه كمان؟ دي برضه بضاعه احمد. بضاعه؟ ليه؟ هو بيتاجر فيها؟ انا بقى هقول لك على السر يا عم ابو شعيشع والفرق ما بين ازازتك وازازتي. خد شوف. وريني كده. خد بالك من الحجم والريحه، ده غير اني خففتها طبعا. انت اللي مخففها؟ الله، حلوة قوي يا احمد. عارف الفرق بين ازازتك وازازتي ايه؟ ايه؟ ان الريحه بتاعت ازازتك حلوه قوي ومش جازعه، بس انت اللي مخففها. لا ده عم فوزي اللي في ارزاقات عبد الجابر، اهو يرزق برضه. شاطر، عفارم عليك يا احمد. لسه في فرق كمان. في ايه تاني؟ دي بقى مش ازاز. مش ازاز؟ انت دي ما تفرقش حاجه عن الازاز. بلاستيك دي يا احمد. هي حاجه ما بين البلاستيك والازاز، باغه. ودي بتقف عليك بكام؟ ب20 قرش. وبتبيعها بكام؟ ب50. بقالك كتير شغال على كده يالا؟ بقالي سنتين، والفضل كله يرجع لك طبعا يا عم ابو شعيشه. الفضل لله من قبل ومن بعد. خد. طيب استاذن انا بقى يا عم ابو شعيشه. ايه على فين؟ اسيبك عشان تصلي العصر. هنصلي العصر سوا عشان ربنا يبارك لك فيما رزق. يلا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم. استغفر الله العظيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. تقبل الله. تقبل الله يا حبيبي منا ومنكم. خير. الأخ إبراهيم أمير الجماعة يريدك في أمر مهم.
في مفاجأة كبيرة قوي. فجأة خير ان شاء الله. ان شاء الله هنزور الاستاذ فتحي رفاعي والاستاذ عمر التلمساني. هم خرجوا من السجن؟ لا طبعا لسه مسجونين. امال هنزورهم في السجن ازاي؟ الرئيس السادات سمح للمرضى من معتقل الاخوان انهم يتعالجوا بره السجن، فجابوا الاستاذ فتحي والاستاذ عمر يتعالجوا في المعتقل السياسي للقصر العيني، والاخوه بتوع كليه طب القصر العيني يرتبوا لنا زياره خاصه، والاخ ابراهيم اختارك عشان تكون موجود معانا. الله يكرمك ويكرم الاخ ابراهيم. من زمان قوي وانا نفسي اشوف الشيوخ بتوعنا اللي ضحوا بنفسهم وبوقتهم عشان الدعوه. ربنا حقق لي الامنيه، الله يجازيك كل خير يا شيخ. انا عارف يا اخ احمد ان الزياره دي قد ايه مهمه بالنسبه لك. هي مهمه وبس، دي مهمه جدا جدا جدا. انا مش عارف اشكرك ازاي انت والاخ ابراهيم. احمد هستأذنك بس دقيقة واحدة، أخويا محمد هشوفه عايز إيه وأجي لك. احمد اوعى تجيب سيره عن الزياره دي، انت عارف ان الزياره دي سريه جدا. اسمه كلام، ده اسمه كلام يا شيخ. خير؟ زفت. ليه؟ إيه اللي حصل؟ في مشكله كبيره ولازم تيجي معايا. مشكلة إيه؟ أنا عندي مشوار مهم قوي، ساعتين وهحصلك. لو ما جيتش معايا دلوقتي البيعه كلها هتبوظ. لا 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 اسكت، تبوظ إيه؟ تبوظ من بقك. ثانية واحدة وجاي لك. بسرعه طيب. على طول على طول. يا خبر أنا مش عارف أقول لك إيه، بس للأسف أنا مش هقدر أجي معاك الزيارة دي. خيرا يا اخ احمد. السيد الوالد ألمت بيه أزمة صحية جادة قوي. لا انت لازم تروح تطمن عليه، وان شاء الله نطمن عليه منك بكره باذن الله. ربنا يبارك فيك. اتفضل يا اخي. الحاج محي كان راسه 1000 سيف ما يحمل حاجه على العربيه لما ياخد فلوسه كامله. ايوه بس انت ما اديتوش فلوس. وانا هديله فلوس منين؟ ما الفلوس معاك اصلا. ايوه صح، وحملت العربيه حملتها، بس بعد ما حلفت له 100 يمين ان احنا هنسدد له فلوسه كامله النهارده. لا معلش بقى، يخبط دماغه في الحيط. يخبط دماغه في الحيط ازاي؟ طب الحلفانات اللي انا حلفتها. معلش صوم يا محمد. الله في ايه؟ لا اله الا الله، يعني نعمل ايه يا محمد؟ عندنا معرض نخنق نفسنا. عموما هو ما خدش بحلفاناتي دي، وامن السواق ما ينزل حاجه من على العربيه لما ياخد فلوسه كامله. الله. مين السواق اللي جه معاك؟ خضر. طيب خلاص سيب لي انا خضر اتصرف معاه. تتصرف معاه ازاي يعني؟ يا سيدي سيبنا اتصرف معاه، انت مالك يا محمد؟ انا مالي ازاي؟ هناكل فلوس على الراجل يعني؟ من امتى بناكل فلوس على حد؟ لا ما تخلينيش ازعق. لا اله الا الله، من امتى بناكل فلوس على حد؟ هنديها له بس بعد المعرض. طب وانت هتعمل ايه يعني مع خضر؟ يا دي خضر. ازيك يا خضر؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك يا دكتور. يكون في معلومك مفيش قفص ولا صفيحة هينزلوا إلا لما آخد فلوس البضاعة كلها. يا ابني هو في حد جاب سيرة قفص ولا صفيحة؟ لا إله إلا الله، مالك جاي عليا سخن كده؟ أنا مش سخن ولا حاجة، أنا بنفذ كلام الحاج محيي بالحرف، وهو قال لي أعمل كده، وهاني مش هعمل إلا كده حتى لو ضربتوني بالكرابيج. لا إله إلا الله، يا ابني حد جاب سيرة كرابيج؟ مفيش كرابيج خالص خالص، هما 3 بنيات بس، واحدة في عينيك وواحدة في مناخيرك وواحدة في بقك. ال3 دول هنديك عليهم 20 جنيه، تروح للحاج محي تقول له دول ضربوني وبهدلوني وخدوا البضاعه ونزلوها حطوها في عربيه ثانيه، ماشي؟ وتقول انا رحت القسم وعملت محضر، وادي رقم المحضر اهو. ها ايه رايك؟ رايي في ايه يا دكتور؟ انك تروح البلد معاك البضاعه دي كلها وما معكش ولا تعريفه ليك، ولا تسيب البضاعه ويبقى معاك 20 جنيه. طب والثلاث بنيات يا دكتور؟ لا انا ماليش دعوه، انت تضربهم بنفسك، حد يضربهم لك يا عم، بنياتك وانت حر فيها. والمحضر؟ مفيش محضر اصلا ولا حاجه، انا هديك اي رقم وخلاص، وانت تروح تقول له ده انا رحت القسم ورقم المحضر اهو. ايدك على 20 جنيه يا دكتور. عايزهم عشرات ولا جنيهات؟ جنيهات. وسع يا عم للجنيهات يا محمد. محمد على فين يا دكتور؟ الله، هنروح نوزع البضاعه عشان نجيب الجنيهات. طب اوعى والنبي يا دكتور تجيب سيره ابويا الحاج محيي لحسن كان يموتني. ليكن يعني بتجيلنا بعد الهده دي كلها ترسى في الاخر على فول وطعميه؟ والله العظيم حرام عليك. امال الكباب اتعمل لمين لما كناوش احنا في يوم زي ده يا راجل؟ يا متهور يا متهور، كباب ايه اللي هناكله؟ ده مضر قوي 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 بصحه الجيب يا ابو حميد. وبعدين افهم، احنا عايزين كل قرش كل تعريفه نلمه عشان المعرض. يا دي المعرض، معرض ايه اللي انت دوشني بيه ده؟ لا بعدين اقول لك يا حماد. طب يا سيدي بلاش المعرض، هنعمل ايه مع الحاج محي؟ اللي في دماغه يعمله، ايه هيعمل ايه محي؟ يعني ايه اللي في دماغه يعمله؟ مش عايزين بضاعه بس. ما يقدرش يا معلم، احنا اكتر ناس بتاخد منه بضاعه، ده نمره 1. نمره 2 هينزل هو بقى بنفسه على كل الناس يديهم حته حته حته، ما ينفعش. ما اداناش بضاعه في 60 داهيه، 100 واحد غيره يتمنى. طب ساعة عليك النبي يا سيدي،
ايه موضوع المعرض اللي انت ناوي توقف حالنا بسببه ده؟ علي افضل الصلاه والسلام. يا سيدي اتفقت انا والاخوه في الجامعه ان شاء الله هنعمل معرض ملابس محجبات. طب وهتجيب لهم ملابس منين دول؟ لا بقى عليا طالما انا قايل لك يا حماده بقى اخس عليك بقى علق. جدع انت لسه اتجوزت عشان تحلف بالطلاق. مش نفسي اتجوز يا موز. ليه عشان تعرف تحلف بالطلاق؟ بس عشان تعبت من الاكل اللي انا باكله ده ونفسي اتجوز بقى ما انت. طب خلص جامعتك الاول. مش هخلصها يا محمد. لا اله الا الله. نخلصها ليه؟ ما احنا عمالين نعمل من وراها شغل حلو قوي قوي قوي. بس هو في الحقيقه يعني انا عايز اتجوز. يا صباح التسابيح والذكر حبيبي. والله الايمان منور وشك يا عم ابو شعيشه. الله ينور ايامك ويسعدك. هات كرسي يا ابني. حاضر يا حاج. تشرب شاي؟ اللي تقول عليه اشربه. يا رب تشرب من زمزم يا حبيبي. جمعا ان شاء الله يا رب. طيب قول لي بقى اجيب لك ايه؟ عايز ايه؟ اقول بصراحه؟ الله، وانت من امتى كنت بتخبي عليا؟ انا نفسي اناسبك في فلوس. تناسبني في فلوس؟ قول عايز استلف منك فلوس. لا انا مش عايز استلف منك حاجه. انا في شغلانه حلوه الحمد لله رب العالمين ومكسبها حلو. قلت اخد منك قرشين ادورهم. الفلوس دي هتطلع ان شاء الله فلوس تانية كده مقطقطه صغننه اروح مرجع لك فلوسك وعليهم المواليد كمان. عشان كده بقى بتقول لي اناسبك في فلوس. امال انت فاكر ايه؟ والله يا ابني لو المبلغ اللي انت عايزه ده معايا اعتبره بتاعك ورجعه وقت ما انت عاوز من غير مواليد ولا يحزنون. لا كده يبقى انت بتقول لي ما تاخدش مني حاجه. مش هاخد حاجه. هاخد منك يبقى لازم تاخد فلوسك بالمواليد والمكسب. طب افرض في خساره؟ انا ما بخسرش يا عم ابو شعيشه. قول ان شاء الله. عايز كام؟ ابتديها ب 200 جنيه. 200 جنيه مره واحده؟ معلش 200 جنيه. طب ازعل بحسك قول يا شعيشه. على عيني. يا شعيشه. شعيشه. ردوا عليك يا احمد؟ ايوه رد. عايزني انا؟ ايوه. قول لهم هاتوا الظرف البني اللي في درج التسريحه في اوضتي. هاتوا الظرف البني اللي في درج التسريحه اللي في اوضته. حاضر. تعالى بقى خد كبشه البلح دول اتسلى فيهم على ما ينزلوا. تسلم ايديك يا حبيبي. اديه لحمه. عايز حاجه يابا؟ عايزك بخير يا حبيبتي. ايه عايز حاجه تاني يا احمد؟ اؤمر يا حبيبي. عايز اناسبك يا عم ابو شعيشه